رب البريات من على عباده بمواسم الخيرات وخص بالفضيلة الأيام المعلومات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا معاشر المؤمنين، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، فبالتقوى تصلح الأعمال والقلوب وتكفر الخطايا والذنوب. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. أمة الإسلام، ننعم هذه الأيام بعشر مباركات وأيام معلومات أقسم الله تعالى بها وفضلها على سواها، فالسعيد من اغتنمها وتعرض لنفحاتها. ففي سنن ابن ماجه قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، وقد اجتمع فيها من شعائر الإسلام ما لا يجتمع في غيرها. ففيها يوم النحر، يوم الحج الأكبر، وهو أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى. وكذلك فيها يوم عرفة، وفيه ينزل ربنا جل جلاله إلى السماء الدنيا نزولا يليق بجلاله وكبريائه وعظمته، فيباهي أهل يوم ملائكته، وهو أكرم يوم يعجل الله فيه خلقا من النار، سواء ممن وقف بعرفة أو لم يقف بها من المسلمين من سائر الأمصار. وصوم يوم عرفة لغير هذا يكفر الله به السنة التي قبله والسنة التي بعده. ومن أعظم الأعمال في هذه الأيام حج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة، ولا يكون الحج متقبلا مبرورا إلا إذا كان صاحبه لله موحدا ولرسوله صلى الله عليه وسلم متبعا. وتوحيد الله تعالى من أعظم مقاصد الحج وأجلها، فالحج كله توحيد لله بزمانه ومكانه وشعائره وأعماله وأذكاره، من بداية الدخول في الإحرام إلى تطهير المسجد الحرام. فلا شيء في الحج ولا في غيره يعلو على توحيد الله وتعظيمه وذكره. ففي مسند الإمام أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما جعل الطواف بالكعبة وبين الصفا والمروة ورمي الجمار لإقامة ذكر الله عز وجل. فحري بكل مسلم أن يظهر العبودية لله وحده والافتقار والخضوع إليه، ولا يعكر صفو هذه الأيام المباركة بما يفرق جمع المسلمين. فربنا واحد وكتابنا واحد ونبينا صلى الله عليه وسلم واحد، فلا تقبل عربي على أعجمي ولا أسرق على أسود إلا بالتقوى. يا أيها الناس، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. معاشر الإخوة، وكما أمر سبحانه بتوحيده وإخلاص العبادة ومتابعة رسوله صلى الله عليه وسلم، فقد حذر من الشرك كبيره وصغيره ظاهره وخفيه. فالشرك بالله جل جلاله هو أعظم الذنوب وأخطرها وأكبر الكبائر وأعظمها جرما، وهو الذنب الذي لا يغفره الرب جل جلاله وتقدست أسماؤه، وبسببه تحبط الأعمال. ولقد أوحي إليك وإلى
وإن الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. وفي صحيح مسلم عن جابر رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: يا رسول الله، ما الموجبتان؟ ما الموجبتان؟ أي الصفات التي توجب صاحبها الجنة أو توجبه النار؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة، ومن مات يشرك بالله شيئا دخل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم